في بوست كده، واحدة عاملاه من مدينة الرحاب، بتقول إن الناني بتاعتها اتسرقت، وإن هي كانت مع ولادها وجات واحدة تانية من نفس المنطقة، اتفقت معاها إن هي تيجي معاها تشتغل عندها، رغم إن هي دافعة لمكتب التخديم دوت، دفع له فلوس عشان تاخد الست ديت. فمش يعني الموضوع دوت يعني طرح تساؤلات عديدة. اولا هي الست مش الناني ديت او المربيه بلغتنا احنا، هي او الشغاله يعني، هي مش من جنسيه اثيوبيا. حبايبنا طبعا ولاد الحبشه وكده، يعني اتباع ابو احمد. طيب احنا يعني الناس دي بتدخل كده عندنا عادي، قاعدين عادي وبيشتغلوا عادي، هل ليها تصريح بالعمل؟ يعني العمالة الأجنبية ديت، الناس اللي هي بتخش بيوتنا، دول ليهم تصريح للعمل؟ ادي حاجة. الست دي لو ليها تصريح وليها قانون، ما كانتش هتسيب الست اللي هي اصلا جاية على اسمها وراحت لواحدة تانية كده بمنتهى البساطة. يعني ده ما بيحصلش في حتة اي دولة تانية زي السعودية مثلا. ده فيها مشكلة وفيها ترحيل وفيها غرامات وفيها قصص قد كده. تاني حاجة، ان يعني ان الناس الاثيوبيين قاعدين هنا ليه؟ يعني الناس اللي هم اتباع ابي احمد، اللي هو عايز يعطشنا ويجوعنا، ويعني يعني حبيبنا على الاخر يعني، قاعدين هنا ليه؟ يعني احنا مش كفايه علينا السودانيين والسوريين والليبيين واليمنيين مش كفايه علينا الناس دي كلها؟ جايبين كمان اتباع ابي احمد هنا يقعدوا يستهلكوا الميه اللي عندنا شويه الميه اللي جاي لنا من عندهم، اللي قاعد يقول لك هتشربوها، لا ده احنا هنبيعها لكم. يقوم جايب جنسيته بقى، قاعدين هنا حتى لو عددهم قليل، ولو ان انا سمعت ان عددهم تقريبا 18,000 حسب ما هو مكتوب في بعض المواقع يعني. فده تساؤل برضو، 18,000 دول ما هم بيستهلكوا برضو، واخدين مكان الست اللي هي الناني دي او الشغالة دي، واخدة مكان ست مصرية مكافحة ممكن تيجي تشتغل، بتقولك ان الست بتديها 9,000 جنيه. يعني طبعا غير بقى الاكراميات والكلام ده كله، مش عاجبها وراحت تشتغل عند واحدة تانية. فاحنا بس هو تساؤل بسيط بس من قصة ربما تكون بسيطة، لكن بتطرح تساؤلات عديدة عن عمالة الأجانب كده بلا ضابط ولا رابط.